أرز في أبد بالجبل فوق. طالعين على الشلال. Buy one T-shirt for you, yeah, some bag. تعالوا تعالوا تعالوا. صار لي ساعة ونص عم سوق من حديقة القرود فوق للشلال، وهلا حننزل على الشلال. هلا وصلنا، ساعة ونص عم سوق بالموتور. قطعنا تذكرة ب 30,000، وهلا حننزل على تحت حنشوف هاي الفعاليات كلها. فتنا لقدام شوي، ختمونا على الايد، رايحين. هاي عم يشوي ذرة. يا سلام، ان شاء الله يكون الشلال حلو، يستاهل التعب هالجاية كلها. تعال نشوف، يمكن من هون نستكشف سويا ومع. اوه هذا هو، هذا هو، هذا هو، بس ما بعرف هون مسموح الواحد يفوت. مسموح، في فات. واو، إيه لا، هذا هو الشلال. يا سلام حلو. لا لا لا، تعبنا ما راح على الفاضي. هي هون عالم عم تتصور، بس كيف رح ننزل؟ يلا خلينا ننزل على الشلال. بعدنا ننزل لعند الشلال، عم نمشي. هلا النزلة سهلة، بس المشكلة بالطلعة. النزلة سهلة بس المشكلة بالطلعة، لأنه جبل كامل بدنا ننزله. مثلا نصور من هون شوي. في أعداد حلوة وفي في شي حلو كتير تحت، شايفين؟ يلا مكملين، لسه عم ننزل وعم صور لكم نحن وعم ننزل. هون في منتجع، هذا الدرج لسه بدنا ننزل فيه. طبعا مشينا احنا من فوق هيك لفوق، من هنيك بلشنا، نزلنا بهاي الدراج شايفينها مثل ما هلا العالم عم تنزل في هيك طبعا عن النهر. تمام، وفي كمان هيك بنروح على الشلال الكبير لحتى نوصل لهنيك. خليكم معنا. هذا شلال صغير نحن ونازلين، كمان بيلتقي مع النهر الثاني. رايحين باتجاه الشلال الكبير. لسه ما وصلنا، لسه عم ننزل، بس منظر سبحان الخالق. طبعا هون في كمان مثل مياه مقدسة أو شيء بفوتوا هون. نحن راح نكمل بهذا الاتجاه. هاي هون منطقة قريبة ياخذوا صور هون. في تحت كمان يسبحوا على الشلال. وصلنا أخيرا إلى الشلال. سبحان الله، الشلال مهيب، عالي قوي جدا. رح نقطع ان شاء الله ما نتزحلق. حنمشي على هاد هيك عم يتصوروا. ايوه وصلوا، اجا دوري. ايوه. فصلنا، قطعنا بسلام. Wow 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 wow. رذاذ المي عم يجي بشكل كثيف من قوة الشلال، مو مبين على الكاميرا بس في رذاذ مي قوي قوي جدا. وهاي الشلال، بس العذاب بالطلعة. شايفين وين؟ لهنيك بدنا نطلع، نفسه اللي نزلنا. دعمونا، حطونا like واعجاب مشان نصور لكم اكثر باماكن احلى. هاي جسر تاني مشينا عليه. هلا بدنا نقطع الشلال طبعا مشان نصور من الجهة الثانية.